السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا معانا يا شباب نشوف مشكلة الهيلث ده ايه. شغل كده، شغل يا بابا. شغال وما بيخرمش، او يعني ايه التكسير بتاعه مش شغال. حط كده الهيلث كده عبده وشغل. الراجل ده كمان مش شغال. تعالوا مع بعض ايه نفتحه ونشوف المشكلة فيه ايه. خليكم معايا يا شباب نشوف قصة الهيلث ده ايه. ده طبعا الشنيور ده شنيور دقاق نوع 1020 اي بي تي كراون 1020. تمام. اول حاجة ايه هنفك الاربع مسامير دول، هننضف الاول منهم. نفك يا جماعة الأربع مسامير دول، يعني نشوف مفك كده يكون أسرع معايا لحد ما ربنا يكرمنا ونجيب إيه، ونجيب مفتاح. لا مش هينفع. أو نجيب مفك كده إيه يكون كويس كده إيه نشتغل بيه. طبعا يا جماعة أنا يعني أعتقد بنسبة كبيرة إن المشكلة في طقم الإصلاح بتاع الإيه، بتاع البستم وبتاع الكتلة أو الشاكوش اللي هو الطاري اللي موجود من جوه، أو ممكن تكون المشكلة في التعشيق هنا. هنفتح مع بعض وهنشوف القصة إيه. تمام. نشيل الزور ده، طبعا انا هاجي اخرجه كده مش هيرضى يخرج معايا. لازم نفك الايه المسمار اللي هنا. تمام. وبنخرج المجموعه دي كده. تمام. وبعدين هنفك الطبه دي ونطلع البيست. نفك الطبه دي كده يا جماعه. تمام. وهنخرج البيستم كده. نشيل الشحم ده الاول. تمام. ونخرج البيستم. طبعا يا جماعه البيستم بيخرج والايه والحدافه بتبقى في المنطقه دي او في المنطقه دي، يعني هنا او هنا كده. غير كده البيستم ايه مش هيخرج معايا. وبنلف كده لحد ايه ما يخرج معايا. تمام اهو. انتوا واخدين بالكم يا جماعه لايه طقم الاصلاح او الاورنج عامل ازاي؟ داخل خالص اهو. نيجي نجربه هنا. مفيش اي ايه، مفيش اي مش حابس يعني. تمام. هنخرج الكتله. الكتله اهي برضو ايه ما فيهاش اي ايه، مش عامله سيلنج كويس، فبالتالي بتهرب كبس الضغط هنا بايه بيهرب من هنا. تمام. طيب هنختبر ايه، نختبر الشاكوش. نحركه كده. بيتحرك معايا بسهوله، بيتحرك معايا بسهوله كده، يبقى ايه مفيش منه مشاكل. تمام. احنا هنسيب الشحم ده زي ما هو، هننضف بس الايه اللي حوالين الاورنج اللي هنا. تمام. بالشكل ده. وهننضف يا جماعه ايه الشحم اللي هنا. احنا بننضف بس يا جماعه لسبب الشحم القديم ده زي ما انتم شايفين برضو شكله كده ايه اتحرق. والحاجه التانيه برضه عشان اكشف التروس واشوف الايه، واشوف الوضع عامل ازاي من جوه، هل في بواقي حاجات مكسره،
هل في هل في حاجات مكسوره قديمه؟ هل الشحم ده يعني ايه، هل الشحم كله نضيف، ولا يعني محروق بس، ولا في ايه بواقي حاجات مكسوره، بليه قديمه، حد كان غير فيه قبل كده؟ الحاجات دي كلها برضو ايه ناخد بالنا منها. تمام. طبعا انا ايدي يعني بتبقى حساسه شويه، لو في اي حاجه متاكله قبل كده باخد بالي ليها من طبيعه الشحم. معلش انا بعتذر مره تانية ان انا مش شغال بالجوانت وكده. تمام. كده احنا نضفنا ايه المجموعتين. هنجي نجيب بقى ايه طقم الاصلاح جديد. دلوقتي يا جماعه ده طقم الاصلاح اهو، ده بتاع البستم وده بتاع الكتله. تمام. ده طبعا احنا ايه جربناه، بص واخدين بالكم خلوص كبير جدا ومفيش ايه، مفيش اي سيلينج. هنشيل ده بالشكل ده وهنركب الجديد ونجرب. واخدين بالكم يا جماعه؟ طبعا اخد بالي على طول لما الاورنجات دي بتبوظ، لو انا سكت عليها او ما غيرتهاش بتبوظ لي البيست، بتعمل لي فيه ايه خلوص هنا كده. واخدين بالكم؟ ده الحمد لله ايه ملحقش يعمل خلوص، الخلوص بتاعه ايه الحركه قليله، لكن دي لو كبيره كده ايه زي مثلا زي بيستم زي كده. واخدين بالكم الحركه يا جماعه؟ دي تبوظ الدنيا، والمشكله دي بتحصل لما الايه الطقم الاصلاح ده بيبوظ. تمام. طيب هنغير برضو الايه الاورنج بتاع الكتله اهو. واخدين بالكم؟ هنغيره برضو. تمام. تعالوا نجرب بقى كده اهو. في ايه يا جماعه، ايه عامل سيلينج كويس. تمام. بس هي دي كل المشكله ايه فيه. هنجرب هنركبهم دلوقتي وايه وهنجرب، خليكم معايا. دلوقتي يا جماعه احنا ايه هنركب الكتله دلوقتي. هنحط شحم. تمام. ونركب الكتله كده. في هنا ايه فراغ صغير كده هنحط فيه برضو ايه، هنحط فيه شحم بالشكل ده. تمام. وبعدين هنشحم البستم بالشكل ده. تمام. هنركب البستم. بصوا يا جماعه الحدافه او الكرنك زي ما قلنا موجوده يا اما هنا يا اما هنا. هندخل البستم كده اهو ونلفه كده اهو. تمام. كده ركب معايا ايه تمام. وبعدين هنركب المجموعه دي، بس قبل ما نحطها هنشحم الترس ده. تمام اهو. لان انا نضفت كل الشحم اللي كان موجود جوه، فلازم احط شحم ايه، شحم جديد. تمام اهو. وهنحط شحم هنا برضه، لان الحته دي في مكانها في قدامها تحت هنا في جلبه، فدي بتلف على الجلبه. يعني العمود ده او الظرف ده مسنود من ناحيتين، ناحيه من قدام اللي هي بيلة السلندر، والناحيه اللي من ورا اللي هي الجلبه بتاعت ايه بتاعت السلندر. تمام. نيجي بعد كده ايه نركب مجموعه. طبعا عشان انا لسه مركب ايه طقم اصلاح جديد، فايه تقيل معايا شويه ايه في التركيب. في يا جماعه ايه، في حاجه احنا نسيناها. في المفروض بيبقى في اورنج موجود هنا كده، هو مش موجود، فاحنا ايه هنركب لها ايه، هنركب لها واحد عشان ما يسربش الشحم من هنا. الاورنج اهو يا جماعه هنركبه كده. الاورنج ده بيبقى مقاسه على قد القطر الخارجي بتاع الفبرايه اللي موجوده هنا، وفي نفس الوقت بيبات ايه بيبات في الفراغ ده، بيبات هنا كده. انا ايه الجيربوكس بتاعي كله ايه او المجموعه دي كلها كده متقفله، مفيش اي شحم يطلع بره. ممكن نحطه هنا وممكن نحطه هنا. هو دلوقتي ايه مش هو نفس المقاس كبير شويه، فانا ايه هحطه هنا عشان خاطر ايه مش راكب معايا كويس اهو.
تمام. وبعدين ايه بنركب مسمارين بس مبدئيا كتجربة، وبعد كده هنركب ايه، هنركب الكل. نجرب بس الاول على الوضع ده، لقينا الدنيا نجحت والدنيا كويسة خلاص هنقفل على كده. لقينا برضو المشكلة ما زالت موجودة، يبقى انا كده عندي مشكلة في التعشيق ايه، في التعشيق من هنا من جوه في الجير بوكس. دول الثلاث حالات اللي بيبوظوا ايه مشكلة الدقاق. تمام. هنوصل كهرباء. تمام. تعالوا نجرب بقى الوضع ده ونشوف ايه المشكلة اتحلت ولا لسه. خليكم معايا. دلوقتي يا جماعة احنا ايه هنجرب. يلا كده على الظهر. طبعا يا جماعة زي ما انتم شايفين كده ايه الدقة بتاعته اتظبطت. كده تكون انتهت الحلقة بتاعت النهاردة. طبعا احنا هنكمل بقى تركيب المسمارين الباقيين والمسمار الأخير. أشكركم على المشاهدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش يا جماعة لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك.